ليكن معلوما، أكدت وأؤكد أنني لن أقاطع جلسة انتخاب الرئيس ولم أقاطعها سابقا. قلت للعماد عون أن تعطيل النصاب في جيبتي الكبيرة، لكنني لست أنا من يلجأ إلى تعطيل النصاب، لم ولن أفعلها. هذا الموقف لرئيس مجلس النواب نبيه بري جاء من جنيف، حيث ترأس الاجتماع التشاوري لاتحاد مجالس دول منظمة التعاون الإسلامي. بري وفي دردشة مع الوفد الإعلامي المرافق له ذكر وقارن بين ما طرحه فيما سمي السلة وبين ما نسمعه ونعرفه عن اتفاق قد حصل كما قال. وأضاف: لقد دعوت إلى الاتفاق على تشكيل الحكومة وعلى قانون جديد للانتخاب، وأن يبدأ التنفيذ بانتخاب رئيس للجمهورية. وها نحن اليوم وفق الاتفاق الذي عقدوه نجد أن هناك اتفاقا على اسم رئيس الحكومة. هل ينكر ذلك أحد؟ لا، بل أن هناك اتفاقا كما نسمع على تشكيل الحكومة من 24 وزيرا وعلى توزيع بعض الحقائب. بل أضاف بري: يقال أيضا الآن أن هناك اتفاقا غير معلن على الإبقاء على قانون 60 وبلا قانون جديد، بينما كنت أشدد في طرحي على الاتفاق على القانون الجديد وعلى تشكيل الحكومة، وألا نقدم على شيء قبل انتخاب رئيس الجمهورية. بري وخلال ترأسه الجلسة تقدم الوفد السوري باقتراح بند ضد العقوبات التي تتعرض لها سوريا، وتقدم الوفد السعودي باقتراح ضد قانون جستا، والوفد المغربي باقتراح لتأكيد قيام الدولة الفلسطينية. أرى أن هناك تناقض بين المقترح السوري والمقترح السعودي والمقترح المغربي. يوجد شيء مشترك وهو يختصر بكلمة واحدة بكل تواضع أقول: السيادة. السيادة. حصار الشعب السوري ما بس بمس السيادة، بمس كل شخص سوري. والجستة أيضا تمس السيادة للمملكة العربية السعودية. أما السيادة بالنسبة لفلسطين وبالنسبة ليس فقط للقدس. الشيء الوحيد اللي عم بذكرنا بفلسطين فتية فلسطين اللي عم يتصدوا بسكين المطبخ. خلينا نرجع لقبلتنا الأولى إلى فلسطين، إلى القدس. الرئيس بري لفت إلى أن ما يشبه قانون جستا مطبق على نصف الشعب اللبناني منذ سنوات من قبل الولايات المتحدة الأمريكية.